ورحمة الله وبركاته. اليوم غندير معكم واحد الطويجين باللحم. هاد اللحم عندي كيطيب على قد جهدنا. واحد بطاطا كبيرة، هذه نص زليفه ديال الجلبانه كانت عندي في الفريغو، هذا القوق. انا غنوريكم كيفاش اللحيمه بلا ما تسدوا عليها في الكوكو. كاغيط ديال الطبخ داك البيض تكوني تطيبي اللحيمه، ها حيدي ها اللحيمه طابت، هانتي ها هي الدغمرات. انا وريتكم دابا هذا العطريه راه سكينجبير، البزار، الخرقوم، بزار مدقوق، واحد كركوبه ديال المطيشه الستوا وبصله موسطه. هذه هي اللحيمه، ها هي طابت. دابا انا غنرجع معكم باش ندير الخضرة. راه هي الاولى، طاجين هيجي زوين. الطاطا كنديروها على حساب الوليدات، محبوبات الطاجين والوليدات تيبغيوها، كيحماقوا على بطاطا. الا ما درناش بطاطا راه بحال ما درنا والو، ما غياكلوا لنا حتى حاجة. ها هما القويقات، ها هي وحيده، وحيده هنا، وحيده هنا، ها هما مثلتين. هذه الجلبانه ها هي، ديروا الطاجين، العين هي اللي كتاكل. غادي نديروها في الوسط، ها هي فليفله، هادي عندي العطريه ها هي كنديروها هنايا. بسم الله. هنايا دايرة سكينجبير والخرقوم والابزار، قزبر مدقوق، واحد شوية الزيت البلدية. دابا الزيت غلات. شلوها. حتى شي cerise زوقوا بها. هي وحيده هنا، وحيده هنايا، وحيده هنا، وحيده هنا، وحيده هنايا. ها الطويجين ديالنا ها هو خفيف ظريف، ديال 4 الناس 3 الناس، بالصحة والراحة والنعيم. طيب انا غنقدمو لكم هذا غدا. انا شاركت معكم الغدا ديالي، ها هو بالصحة والراحة، بطيطه والجلبانه، شوية القوق، الغدا ديال 2 ناس ولا 3، بالصحة والراحة. وديروا لي abonner، وديروا ال like، ونتعاونوا مع بعضياتنا ان شاء الله. وقبلوا على هاد الطويجين جا مع البرد، بالصحة والراحة.